واش راكي؟ مشاهدينا الكرام، مساء الخير، اهلا وسهلا. يمكن تستغربوا شكلي، كما تعرفوا تعرضت العمليه. اسمحوا لي، لون شعري كنت مجبوره نغيره parce que après l'opération j'étais obligée, c'est Là, je me retrouve entre deux grands chefs. Ah, les jumeaux. هكذا deux grands chefs. الله شرف يبارك كبير ما شاء وكبير الله. لنا نستضيفوا الناس انا الجنوب. ثاني الشرف كبير ليا. كي جا برك عاشور. Bien sûr، لا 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 لا. تفضل. انا لا، شوف، لا. انا سميرة تي في je l'ai toujours dit ونقولها دائما، c'est un plaisir ليا كي عرضوني نجي à toute heure كاع. Enfin جاني واحد طويل عليا في الحصه، راني فرحان. نسقسيكم، شكون زاد الاول، انت ولا هو؟ أنا. صح، وشكون اللي فنيان، انت ولا هو؟ انا. D'accord. زيد. كلش انت. كلش. وشكون اللي حامي على الاخر، انت ولا أنا. هو؟ شفتي كيفاه؟ وشكون اللي محقور؟ على حساب هادو normalement حديروا لنا كاع. عابك شغل تجي غير تجي لهنا تجوع، انا ديت. الله يبارك. جاب لي ربي باللي تحب الفرماج. عاود déjà قال لك الماكلة تاعي. انا في الدار يعيطوا لي الفار. ما عنديش بزاف بلاصه، راني غاديروا هضروا على رواحتكم. سعاد سعيد. ربحت هذه تاع سعاد. خلاص غير coupez coupez، خلاص الحصه. ماشي coupez، سعاد هذه. طاطا فريدة. طاطا فريدة. معليش. وعلام ولا فريدة، انا الحصون انا جيت جيعانه اليوم، جيت نشوف واش طيبتو. وين حكمة الجوع؟ طن طن. غير صوتي من الصورة. طن. ما تريحش مخلوع، يقبلك سعيد وعاشور عاود. لازم نركزوا مع المشاهدين باش يعرفوا هنا عندنا. ما انا خليني نركز. ان شاء الله نشوفوا الجبة تاعك، نشوفوها عالمية إن شاء الله. عالميا يعني. إن شاء الله. هي الجبة تاعها واسمها هي. هي c'est une marque، نعم. الله يعطيك يبارك. الصحة، الصحة، بارك الله. Vraiment bonne chance et bon courage. الله يسلمك، بارك الله الله فيك، يعطيك الصحة هكذا، OK. انتم ثاني اللي راكم تشوفونا، رانا نسلموا بزاف عليكم ونقول لكم في حصص مقبله ان شاء الله، وتهلاو بزاف في رواحتكم. سميرة تي في راه دارنا. نعم. صح. مرحبا بك. خاطرش خدمت مع قادتنا الجزائرية وكاع. الله يبارك. ان شاء الله. مازال، زعما دقيقة عاودوا عاطونا. هذا هو مكتوبي اللي حبيته وما راهو من نصيبي تلف نهار. تشاهدون برنامج ملذات إكسترا مع التوأم في الأوقات التالية.